السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم ماني كويت. اليوم جايب لكم مقطع جديد. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. صل عليه يا جماعة. تسوون شاب بالاشتراك، حياك الله. اشترك ما بقى شيء وندش 60,000 مشترك يا جماعة. الفترة هذه أدري من زمان منزل مقطع، مشغول جدا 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 في سيرفر 5M القادم اللي راح اسويه باذن الله. كله خلوه راح يكون مفاجاه شباب. انا ما بيتكلم، بس شيء يعني خارج نطاق البوكس، يعني خارج الصندوق على قولتهم، من افكار والشغل حصري وما بيزيد اكثر. اليوم عندنا يا شباب اول فيديو رياكشن بالقناه اللي هي كارواو، قناه كارواو. عندهم سيارات ودوسات يدوسون ويجربون واجد ستوكات. فانا والمطر بنسوي رياكشن وبنشوف ارائي انا وراء المطر ارض الواقع. يعني راح تستمتعون بالفيديو شباب. خلونا ننطلق وليتس جو. بسم الله يا شباب، هذه قناه كارواو وحياك الله يا المطر. ما نشوفك طبعا بس راح نسمعك. ايش الاخبار؟ تمام طيب الحمد لله. من زمان كنا. اي والله يا شباب من زمان، بس تعرف المطر شنو صاير. سيرفر ال5M لا تحاتون يا شباب، مجهزين لكم شيء عاد. انت لا تحرق. ما حرقت شيء، انا ما بحرق عليهم شيء. شباب بسم الله خلونا ننطلق. And it costs from 165,000 pounds. That Lamborghini has a 6.5 litre naturally aspirated V12 that puts out 700. يلا انزل لي 12 سلندر. 12 سلندر 700 حصان. انزل لي. انزل لي 12 سلندر. رباعي بعد. Robotized manual gearbox and it weighs in at over 1.5 Farron. So that car has a 4 litre. ولك شوف الماكينه 8 سلندر توين تيربو. يا جماعه مرت عليكم ماكينه 4 لتر 8 سلندر توين تيربو. غريب. مضبوطه لعقب باكر. 720 لعقب باكر مضبوطه. والله شيء ترى يعني دفع خلفي. يعني صفر تعبان هذا راح يكون عندها. خفيفه بس خفيفه. يعني لو وضع اللامبورجيني شوف انا اضمن لك المساير المكلارين راح يطوف. اضمن طبعا. حتى لا حتى صفر نهايه المطاف مكلارين. يا ساتر المكلارين قاعد والله قاعد. شوف البورش يا جماعه. البورش رب الكعبه تيربو اس يفرع. قاعد طالع هذا. شوف شلون جايهم الثاني يا جماعه اللي شفناه صراحه البورش تيربو المطر معروف هذا يا جماعه. البورش تيربو مش تيربو الجديد يا جماعه. الصفر ماله خيالي. هايبرات ما يصف جنبه، او يصف ما حد يطوفه صفر. اي هايبرات. انا قاعد اكلمك التسلا اللي هو اقوى وحده ال1000 حصان. ما طقتها وياه. ايه مع البورش ما طقتها وياه يعني. بس اكثر واحد تلاشط وياه. شباب الحين مساير ها. انا اقول المكلارين وراح اقول البورش الاخير 80 دايسين. انا اقول البورش الاخير مساير 80 ها. مكلارين رسمي المكلارين. اللامبورجيني قاعد معقوله. قلت لك طلع من الحسبه. قلت لك تحصيل حاصل والله العظيم. شوف جماعه والله البورش يعني ما تعبت نفسها. السياره هالكبر هذاك جناح وما ادري شنو. بس المكلارين اعطاهم 1-0. شوف والله معلق اللامبورجيني هذا البورش والله. He did a better job that time. معلقه كذي. The SVJ was on it. قلت لي 12 سلندر ها. I think I'm going to sell this. جماعة هذا يعني هذه أول دوس. يقول I think I will sell it. بيبيع السيارة. خلاص. عندنا الدوسة الثانية BMW M240i مع Audi RS3 و AMG CLA 45S. نشوف. توقع هذا فئة الأربع سلندر. عدل المطر. فئات الأربع سلندر. has a 3 litre straight 6 turbocharged engine with 374 horsepower and 500 torque. Drives all هذه يسمونها تقليد ال 2G 3.0 توين تيربو. دفع رباعي البي ام يا شباب. بي ام دفع رباعي وعليها لانش كنترول. يا ساتر هذا بي ام الجديد ترى ها. رباعي. It starts from 56,000. However, you've got a 2.5 litre 5 سلندر turbocharged that puts out 400 horsepower and 500 newton meters of torque. It has a 7-speed dual clutch automatic gearbox with launch control. غيار 5 سلندر 400 حصان ووزن 1000 ونص. 421 AMG حبيبي. شوفه الاي كلاس. Car is the heaviest. It weighs 1,695 kilos. والله صعب. most expensive. Starting 61. انا اقول مرسيدس ممكن شوف ما ادري. من الصفر اتوقع الاودي زين والمساير مرسيدس. البي ام اتوقع ما راح تنجح ما ادري. برا الحسبه ممكن. يلا خلينا نشوف. السياره ما فيها وزن. شوفه ولد بي ام
جماعة البي ام الصفر عنده. شوف الهادي شوف الهادي شوف الهادي شوف الهادي شوف الهادي شوف الهادي. طلع من الحسبة. والله راح قلت لي يصيده. مرسيدس ها؟ المرسيدس قلت مساير. قلت مساير مرسيدس. هادي روح الهادي. والله راح يصيده. في النهاية راح يصيده. البي ام. Do you think والله ترى دوسة قوية. راح الهادي قاعد يقول انه باق راح البي ام. لا ما باق ما لا في دوسة البي ام شلون يقول؟ دوسة ثانية لو سمحت. راح. زين. الاودي هو اللي بايق. الاودي هو اللي بايق. باق يا جماعة. والله باق والله طلع الفرق. ايه بس خاف ما يصيده شوف المرسيدس قاعد يسحب على الخفيف. ايه مساير المرسيدس يا جماعة مساير. انا اقول لكم مساير يا شباب. انا اقول مرسيدس. In third gear. So here we go. 3, 2, 1, go. This picked up شوف المرسيدس شوف المرسيدس شوف والله علقوا الهودي يا ولد. لا سحب شوف السحبة. شوف الهودي يا ولد. الهودي مجنون شوف قاعد يفتح يا جماعة دوسة خيالية. إن البي ام هو اللي قدام. Is that right, Andy? You concur? خلينا نشوف. You may have just had it. لا شوف هني هذا المنظور. شوف المنظور هذا مرسيدس صح؟ بس لما يقدم طبيعي لان الكاميرا هني فراح تبين اكبر. لا الكاميرا بالنص مناصفة الكاميرا. لا غير صحيح. هذا غير صحيح. يا جماعة الفيديو اللي بعده عندنا لامبورجيني اورس مع برابوس جيب مرسيدس. برابوس 850 وموديل اكس تسلا. ما في يعني لا تقول لي تراك هوك. لا اترك تراك هوك خليه يريح تراك. لما تسولف عن تسلا وتسولف عن برابوس يعني سيارات من وكالتها معدلة عارف. هذا تسلا رسمي تسلا 970 نيوتن متر weighs in at 2.6 900 قريب ال1000 تورك. مع شيء خيالي تسلا 4 لتر V8 twin turbo 650 يا ويلك المرسيدس 650 carbon nero body kit ما ادري ما اتوقع انه راح يطلقها وياهم. weighs in about 2.2 tons 8 والله وزنه خفيف ترى. وزنه تسلا شوف شلون قاعد مريح. شوف شي تموت يا جماعة مطر الجو. شنو هذا يا لامبورجيني. والله وحش يا ولد. لامبورجيني خرع. شفته انت؟ وين تسلا؟ هذا تسلا. شوف راحت تسلا. لامبورجيني قوي. ودمني قوي. يصيده اتوقع. ترى في توب سبيد ليميت تسلا. والله العظيم يا جماعة قياس ناري. شوف اللمبو. شوف اللمبو. والله العظيم ساتر. ايه تسلا. شفت صفرة. شوف الصفر. صفر اللامبورجيني صفرة يخرع. مساير المطر منو تشجع؟ لا اذا على هالحسبة دوسة مساير لامبورجيني صح؟ Here we go. رسمي اذا على دوسة مساير. استيعاب التسلا. استيعاب التسلا عالي. ما في تأخير. مرسيدس شوف الالماني حبيبي قاعد الارز. ضايق خلقه. يا جماعة انا قايل لكم المرسيدس مساير اختصاص. Can I beat to the half mile? He's coming. ساتر يخرع. شوف شلون جايك طاير. لا هم ما قدر. شلبي يا شباب جايب لكم شلبي. الله شلبي واس 760 حصان. 800 تور. بعلي الصوت لازم نسمع شوف الداخلية. It's quite a heavy car. Comes in at 1,900. الصدمة هني ان وزن الشلبي 1900 تخيل. والله مهين بعد واجد. ايه المفروض اقل ترى. موستنج جي تي وزنه 1700 ترى. بس ما ادري شنو الثقل. اتوقع قصدك الموستنج العادي. الموتر اللي ضده 631 حصان. مرسيدس اس ال اس بلاك سيريس. جوك المطر اتوقع المرسيدس. اسمع لازم الصوت. انا مسمعك بصوت الشلبي لازم. جماعة اي والله يخرع. هذا على الخير.
Oh, no soft limiters. حتى It's all اللي the قاعد way to يسوق 7.5. مستمتع شوف. Nuts. ابتسم لا ارادي. Beat it. تبتسم لا ارادي يا Go on, شباب. I've got the هذه السيارة AMG. تخليك تبتسم لا شوف هذا اسمع الصوت. هذا عليه اكزوز. شوف عليه شوف داخل I'm بنفسه. لا، saying وكالة. no personally, but let me know what you think in the comments. وكالة. Also, we've got to هنشوف. warm up our tyres. Do you want to warm up your tyres in the AMG? Go on. يلا خلي يسخنون. قاعد يسخنون توارهم يا جماعة. That's lovely. Right, تسخين sorry, درفت. My turn. شوف الوحش اسمع. سلام عليه. منها I'll get يسخن some new tyres if I need to. ومنها يستمتع. شوف ربعنا بريك بنزين. استمتع. سمعت استمع المصنك. On يا hold. ولد شفط. روح Oh, it's so close. غاطس من ورا. تعال لا يا والله للحين. والله مرسيدس عاتب. Oh, Gaydon, come on! والله سحبه. والله تله. رامي ربع ميل. والله تله. Oh, it's so close. واحد. That was والله close. تله الكلب. يا جماعة الموستنج. أنا أقول الموستنج لو عليه تاير راح ينهي. لأن اكيد. Wasn't it? حرام. It is 80 kilometres an hour. Here we go. I'm going to count مساير يا it. شباب مساير. 3, واضح أنا أتوقع 1, مساير go. مطر. شوفه شوفه. This could go really well. بعد معنا شوف ركزت. لا انت ركزت انه Leaving ضاق. him. Here comes the half مرسيدس. mile. صدق؟ اي عيد. يقولون مرسيدس It فايت. is هنشوف. 80 kilometres an hour. Here we go. شوف. I'm going to count it in. 3, شوف 2, طبرة. 1, go. شوف. This could لا، go ما- really ما- well. او لانه مو حاط ساتر. I'm leaving him. Here comes the half mile. In fact, I'm spanking him. الله يرزقنا يا شباب. That's a lot of هد حيله مسكين. والله ذبح. خلي الصفرة في ايدك يلا. high. I want to hit يا جماعة الدوسات الحالية فل كهرباء يعني 58 عندك الأودي meters of torque. وهذا It's got a مرسيدس. single شوف speed gearbox. فل It's quite كهرباء. heavy because it's got a massive فل battery. كهرباء. Biggest battery إيه. ever fitted to any electric production فل. car at 108 kilowatt hours. As a result, the car weighs this is the Porsche ثقيلة. Taycan عندنا البورش 4S. يا It has two جماعة. electric motors. Combined, they put out 571 horsepower and من ترشح كره حلو. والله تسلا الأصلية جاية حجي. تسلا نازلة. تسلا. ما في صوت بنزين. هوب. صخة. يا ساتر يا ساتر البورش. والله اني قايل لك البورش. قايل لك البورش. شوفه عادي رايح. صخة. شوف الأودي صاب مع تسلا الأودي. Yes. شوف. ولا البورش. Taycan launch better though. Here we go. Here's the finish line. البورش اللي صدمني الأودي صراحة يعني كأرقام تسلا تتفوق على الأودي بس الأودي تفوق. Just the single motor. لنهاية المقطع يا جماعة أتمنى المطر صراحة يعني من أحلام حياتي يا جماعة لازم تعرفونه إني ودي أطلع على المطر بشيء نفس الصدق كذي يعني كارواو تكون سيارة عندك وعندي. نسويها ليش ما نسويه؟ والله نتمنى هالشيء يا شباب. مسألة وقت إن شاء الله. اي والله فلا تنسونا من الدعم والنشر. كان معكم باني كويت. يعطيك العافية المطر على الله يعافيك. الجلسة الطيبة والسلام عليكم.